الحمد لله على كل حال، بس الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله. كسر ظهرنا والله، كسر ظهرنا والله، كسر ظهرنا. تلاقي العجايب خينيس، لا أب ولا أب. والله مشي امور العيلة، والله والله العظيم مشي امور العيلة. انا ذاتي قرايبين القرايبين راحوا 12 شخص، الحمد لله رب العالمين. امي لهلا تحت الانقاض محسن طالعه، اخوي وعم طالعوا هلا، اخوي الثاني كمان لسه ما طلع من تحت الانقاض. عنا ولدين لاخوي الكبير وولدين انا سحبتهم عايشين الحمد لله رب العالمين، وعندي اختي وجوزها واربع اطفال والحمد لله رب العالمين. عائلتي، اولادي واولادها يعني وصهري بعدهم تحت الانقاض، ما في حدا يساعدهم، ما في آلات، ما في ولا شيء إمكانات ولا شيء. أولاد عم نسمع أصوات اللي بعدهم أحياء، بس ما في شيء يطلعوا، ما في حدا يطلعوا، ما في آلات. نناشد كل الدول، نناشد الإنسانية يجوا يساعدونا، يا مصيبة وقعت علينا. نحن نناشد الدول، كل من عنده إنسانية، كل من عنده دم يتحرك، كل من عنده ضمير يساعدنا. ما عندنا إمكانية، احنا أطفالنا، نسواننا، شيابنا كلها تحت الأنقاض. نحن كارثة، كل طوابق نازلة فوق الأرض بشهر وثلاث شهور ما نطالع الميتين. نحن كارثة، كارثة، وما بي عندنا إمكانيات شيء. حسبي الله ونعم الوكيل.